تشاهدون في هذا الفيديو. الجزائر تعيش على وقع الصدمة وانهيار وغضب كبير داخل الجزائر على تبون مباشرة بعد الإعلان الحكم الذاتي لصالح المغرب. فرجة ممتعة. جهة والله يا الحكم تحت محمد السادس وبزاف عليكم. Normalement نتوما الحكم تحت تبون، normalement تعيشوا معانا، normalement محمد السادس اللي كيديكم تعيشوا معانا تحت حكم تبون هكذا، تعيشوا الميزيريه، الماء ما كانش، الحليب ما كانش، تعيشوا الفقر والجوع كيما راهم عايشين الجزائريين. Normalement ما تعيشوش تحت حكم محمد السادس. نعم خسرنا المعركة، نعم فشلت الدبلوماسية الجزائرية فشلا ذريعا، فشلت الدبلوماسية الجزائرية فشلا ذريعا. وعندما أقول الدبلوماسية الجزائرية، تبون ومن معه فشلوا فشلا ذريعا. وأنا أرى أن هذه القشة التي ستقسم ظهر البعير. المغرب يصفع دبلوماسية تبون والجنرالات اللي معاه صفعة تاريخية. الله لا تربحهم إن شاء الله، الله لا تربحهم إن شاء الله. هذوما اللي استرجلوا على الجزائريين اليوم راهم يعتقلوا في المظلومين في الجزائر. يا الحقارين، كي جا وقت الصح لم يشاركوا حتى في التصويت. يا جماعة الخير لم يشاركوا في التصويت. على بالكم علاش لم يشاركوا في التصويت؟ لأنهم خافوا المواجهة، خافوا مواجهة أمريكا تاع ترامب. هذه هي الحقيقة تاعهم، أشداء على الجزائريين في الداخل، حقارين في الداخل، ولكن جبناء في الخارج. هذا الملف هذا تاع الصحراء الغربية اللي هو ملف مهم للجزائر، يا واحد الجبناء بنتو باللي ما عندكمش الشجاعة حتى باش تتحملوا المواقف تاعكم، حتى باش تتحملوا المواقف اللي خديتوها منذ 50 سنة. اليوم بنتو بلي لما لحق وقت الصح لم تشاركوا، لأنهم كانوا قادرين يشاركوا بالرفض. رفض، واجه على المباشر، أرفض، قل لا. ولكن روسيا، الصين، باكستان امتنعوا. Déjà بنتو باللي ما عندكمش حلفاء. الحليف اللي قريب لكم كامل اللي تعيطوا له الحليف الاستراتيجي الروسي ما صوتش ضد وعنده الفيتو وكان قادر يبلوكي الحالة. ولكن انا قلتها لكم باللي راح يتفاوضوا على امور واحدة اخرى، قلتها لكم déjà هذه، قلت لكم باللي السند تاعو هذا ما تكلوش عليه. Mais نتوما الغالب حقارين الشعب. اليوم يلحقونا اخبار على اعتقالات في الجزائر، تعتقلوا حتى المسنين، حقارين، تعتقلوا المثقفين، تعتقلوا الادباء، تعتقلوا الشعراء، تعتقلوا الشباب. على بالك دوكا كنت live مع صحراوي، قلت له OK خلاص قرار الامم المتحدة خرج، كاش نحاس، كاش مواجهة. اوه لا لا، اهبط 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 اهبط. صحراويين يا والفوا على بالك الكات مزوج 4 نساء، مساعدات الامم المتحدة، مساعدة الجزائر، وجهه منفوخ بالماكله والخرا وقاعد في مخيم هكذا وعايش la belle vie، عايش باطل، عايش تحت مساعدات الامم المتحدة. ماذا بيهم كاع l'affaire ما تفراش، ماذا بيهم يقعد طول حياته عايش تحت المساعدات وعايش باطل مجانا هكذا مرخص. يا ودي توبا طحاحنا، قلوبكم باردة، ماكم تاع مواد. في النهاية أعطونا رأيكم في التعليق حول هذا الموضوع، ونرجو منكم دعم هذا القناة لأنها في البداية بالاشتراك وتفعيل زر الإعجاب ومشاركة هذا الفيديو.